السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في صحة واحسن حال. النهاردة هنعمل ايه؟ هنعمل جبنة تركي. يا حلاوة، كمان هي وصلت لجبنة التركي. اه والله هنعمل جبنة التركي وبإمكانيات بسيطة جدا وحاجات موجودة في البيت، وعلى الأقل هتبقي ضامنة نظافتها، وانتي اللي عاملاها بإيدك وكل حاجة انتي اللي عاملاها، وهتبقي ضامنة الحاجات اللي ولادك هياكلوها. بس ما وصلتش للجبنة التركي، لا والله وصلت. وانتوا اللي هتحكموا بنفسيكوا. جربوها، وانتوا اللي هتقولوا لي ايه رأيكم. يا ريت تقولوا لي في الكومنتات اذا عجبتكم. والله طعمها خطير جدا جدا، بس عشان الأمانة هي طعمها جبنة تركي لسه جديدة، يعني مش متعتقة، بس جبنة جديدة. جربوها، واذا عجبتكم ما تحرمونيش من اللايك والشير يا احلى متابعين في الدنيا. ها، وقولوا لي في الكومنتات انتوا عملتوها ولا لا، وعجبتكم ولا لا. ودلوقتي بصوا، انا دلوقتي دي في مرحلة ان انا بطلعها لسه عشان اقطعها. هي كانت ناشفة لان انا بصراحة انا سبتها يومين في التلاجة. انت عادي، انت ممكن من بعد 12 ساعة سهل ان انت تطلعيها وتقطعيها، بس انا سبتها يعني يومين في التلاجة. بصراحة بصوا، يعني هي ما شاء الله ناشفة، ولو كل ما هتسيبيها في التلاجة اكتر كل ما هتعتق اكتر، بس مين مش هنسيبها. قعدنا قطعتها ودوقتها للولاد وكانت عاجباهم جدا جدا جدا. اهي بصوا زي ما انتوا شايفين، اللهم بارك، جميلة قوي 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 ولذيذة جدا والله، وطعمها زي الجبنة التركي بالظبط. بس الفرق ان هي جديدة مش قديمة، يعني محتاجة ان هي تتعتق شوية، بس حلوة شغالة يعني. دوقوها وقولوا لي ايه رأيكم، ويا رب تعجبكم ان شاء الله. بصوا، انا لسه كنت اول تقطيع عليها فلقيتها تخينة، فقلت اخففها شوية وارفعها شوية. آه، بس تمام والله، وعملت كمية اللهم بارك يعني. وكل ده من تمن جبنة تركي. تمن انا جبت ربع بصراحة وشلت نصه، والنص التاني عملت بيه. بس ما شاء الله وفرت لي كم كبير جدا جدا والله بجد بالأمانة. وطعمها لذيذ وخفيفة وجميلة جدا، ومكونات كلها في البيت. يعني انتي مش ما فيهاش افتكاسات خالص، وولادك هيبقوا مبسوطين، وهم ممكن تحطيها لهم في الساندوتشات، ممكن تسيحيها. بصوا انا كنت بقطعها طبعا، لسه مبهورة بصراحة من النتيجة. بس كانت ما شاء الله ولا قوة الا بالله. بعد كده اندمجت وقطعت تمام وطلعت الشرايح اللهم بارك، يعني جميلة جدا. بصوا انا والله فرحانة جدا، النتيجة كانت مبهرة وحلوة ولذيذة وعجبت الولاد قوي قوي قوي. وكل ده امكانيات في البيت، ايه يعني، هي عبارة عن قطعة جبنة قريش. طبعا انت عارفين الولاد ما بقوش مقبلين على الجبنة قوي اللي هي القريش، فانت بقى غيري لهم، مرة نعمل جبنة تركي، مرة نعمل جبنة كريمي. بصوا كل مرة هنفتكس حاجة، ومادام في مصلحة الولاد تمام. تمام، اهو زي ما انتوا شايفين بدأت الخرطات تتقطع معايا كويس بشكل منظم وحلو اهوت. طبعا دي راجعالك يعني. بصوا انا بقطعها وبصراحة مبسوطة يعني، والطعم كان خطير جدا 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 اهو. وعملت كم اللهم بارك يعني، والله عملت كم حلو قوي قوي قوي. اللهم بارك يعني. بص دي لسه اول تقطيع، لسه بنستفتح بنقول بسم الله الرحمن الرحيم، وما شاء الله اعطتني كم حلو قوي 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 قوي. بصوا، يعني انا بقى جبت بقى، لا ايه الحماس اخدتني. وجبت بقى السكينة الكبيرة، لا ده انا اقطع بقى. هشتغل في سوبر ماركت. بصوا التقطيعة طلعت حلوة لما قطعتها بالسكينة الكبيرة، التقطيعة بقت حلوة ومتزنة. بصوا ايه الجمال ده، يا جماله يا جماله. حلوة جدا ما شاء الله، ما شاء الله والله. يعني جربوها والله مش هتندموا، يعني هتعجبكم جدا جدا والله. بس ايه يعني، انتوا دوقوا الجبنة التركي الاول، اذا كانت حادقة قللوا الملح شوية. بصوا الجمال، بصوا التقطيعة. خلاص بقى، خلاص اشتغلنا بقى في هنشتغل نقطع جبنة. بصوا الجمال، اللهم بارك والله، اللهم بارك. بص اللهم اكبر، والله عملت كم الله اكبر كتير جدا جدا والله. بقيت يعني كنت مبسوطة منها لان النتيجة طلعت
اكتر من رائعة والله، اللهم بارك يعني. فما شاء الله لا قوة الا بالله، يعني عجبتني جدا. فقلت ايه، لا ده انا لازم اقول لكم على على الطريقة وانتوا كمان تجربوها. يلا بينا. انا جايبة هنا تمن جبنة تركي، وثلاث قطع دي قطعة جبنة قريش او قطعة ونص يعني بصراحة. ودي تمن جبنة تركي، وثلاث قطع من الجبنة المثلثات، انت ممكن تضيفيها وممكن لا. وثلاث معالق لا معلقتين بالظبط نشا. وحوالي، ودي قطعة زبدة، بس انا ايه، هي القطعة كبيرة شويتين عشان انا بحب التست بتاع الزبدة اكتر يعني. وبصوا بالظبط كده اهي، اقل من ربع كوباية مية، هم 4 معالق بالظبط مية. تمام. هنيجي نهرس الجبنة القريش كويس جدا. بصوا انا سايباها حتى ميتها اهي، لو تلاحظوا ان المية بتاعتها موجودة فيها، فانا سبتها عادي، دي هتنشف اهو. انا هبدأ بقى اهرسها كويس جدا يعني مع بعضها كده، لحد ما ايه، اهرسها كل الكمية بتاعتها كلها. نفضل نهرسها كده، وبعد كده هنروحوا جايين حاطينها على النار اهو، بهرسها عشان ما تاخدش مننا مجهود يعني ووقت وهي على النار. يعني نحاول ايه، نخلص المهام اول باول كده. انا ايه تقريبا شبه خلصت الهرس بتاعها. هجيب ده، هنا عندنا معلقة كربوناتو، ودي نص معلقة ملح. الملح قلت لكم راجعة ليكوا، انا حطيتها دلوقتي على النار اهي زي ما انتم شايفين، وهسيبها عشان تنزل المية بتاعتها الزيادة. جيت بقى رحت منزلة عليها الزبدة واقلب فيها، تقعدي تقلبي فيها كويس جدا زي ما انتم شايفين كده، لحد ما تتجانس كلها مع بعضها. وتبدأي تبقي حاسة ايه، ان هي المية القريش بتطلع المية اللي فيها لحد ما تنشف يعني اهو. بصوا تقعدوا تقلبوا فيها كويس جدا وتهرسوها في بعضها عشان تتجانس الجبنة القريش مع الزبدة. انا قعدت اقلب فيها كويس، وبعد كده اهو زي ما انتوا شايفين قاعده اقلب فيها. انا عايزاها تنشف، كل ده انا عايزاها تنشف، مش عايزه فيها كم ميه، عشان بعد كده الجبنه تبقى ناشفه وما تبقاش ايه طريه اهو. بصوا بقلب فيها كويس جدا جدا اهو. وكل ما بتقلبي فيها كويس قوي، كل ما تبدأ تديكي مطة. انت على فكرة لو عايزة مطة ما تحطلهاش الجبنة المثلثات، بس انا بصراحة بحب التيست بتاع الجبنة المثلثات، طعمها بيبقى حلو، فانا زودتها. وهي كمان عطت فعلا نتائج والله مبهرة، ما شاء الله ولا قوة الا بالله والله. يعني عجبتني جدا جدا بصراحة، واتمنى ان انتوا تجربوها وقولوا لي في التعليقات اذا كانت عجبتكم ولا لا. واذا عجبكم الفيديو طبعا ما تحرموناش من اللايك والشير يا احلى حبايبي في الدنيا. بصوا يا ولاد انا قاعده اقلب فيها اهيت، قاعده اقلب فيها كويس جدا جدا اهيت. انا والله انا مش عايزه اقطع الفيديو بس عشان اوريكم ان انا قاعده اقلب فيها، علشان انا عايزه اوريلكم هي بتتجانس مع بعضها ازاي. بصوا اهي بدات تسيح، الجبنه القريش بدات تسيح خالص. هي الاضاءه بس ما كانتش مظبوطه هنا في الفيديو. بصوا الجبنه القريش مش الجبنه القريش بصوا ساحت خالص ازاي اهو. انا في الفتره دي انا بوطي النار خالص، شوفوا نطرت الميه بتاعتها خالص، فانا بسيبها لحد ما تنشف خالص اهو. احطها على النار واطيه وبسيبها. هنا بقى حطيت الملح والكربوناتو، ونفضل نقلب فيها، نص معلقه ملح ونص معلقه كربوناتو اهي. بصوا سبحان الله، اول ما حطيتها بدات ايه تفور على النار. بنزل بعد كده بالجبنه التركي واقلب فيها كويس جدا اهي. بقلب فيها الجبنه التركي دلوقتي هتسيح، وهيبداوا الاتنين يتجانسوا مع بعض. ونزلت بالجبنه اللي هي المثلثات برضو زي ما انتوا شايفين اهو. نفضل نقلب فيها، هي القصه كلها في التقليب ده.
خلي بالكوا يعني هي قصة الجبنة بتتعمل بطريقة التقليب دي، لازم تقعدي تقلبي فيها كويس جدا جدا جدا. اهو تفضلي على طول كده تقلبي فيها عشان يتجانسوا الاتنين مع بعض، وتسيح، تبدأ تسيح الجبنة التركي اهو. هنفضل مستمرين في التقليب كده اهوت. بصوا كل ما هتقلبي كويس كل ما هتديكي نتائج كويسة. هي لازم كده، لازم هي الجبنة لازم تقعدي تقلبي فيها كويس جدا على النار، وطبعا تبقي موطيه النار علشان ما تتلسعش منك اهي. بصوا بدأت الجبنة اهي، كل جبنة الاقيها لسه ما ساحتش اروح اقعد اهرسها كده عشان تبدأ تسيح. انت ممكن تساعديها ان انت تضربي الجبنة التركي دي في الكبة او اي حاجة يعني عشان تبقى قطع صغيرة. بصوا اهي بدأوا يتجانسوا مع بعض اهو. اهو قطع، اي قطعة تلاقيها تقعدي تهرسي فيها او زي ما انتوا شايفين اهو. اللهم بارك، والله بدأت الريحة تطلع، جبنة تركي تحفة يعني ما شاء الله. يعني الريحة بدأت تظهر وبقت قوية كمان. تفضلي تقلبي فيها كده، ما تسيبيهاش من على النار خالص خالص خالص، ما ينفعش. وتبقي كمان على ايه، حطاها على نار هادية جدا، وتفضلي تقلبي فيها كويس قوي قوي اهو زي ما انتوا شايفين كده اهيت. اللهم بارك يعني. هنفضل نقلب فيها كده اهوت زي ما انتوا شايفين لحد ما تتجانس كلها مع بعض. هي بتاخد وقت بس في التقليب بس، معلش يعني مش مشكلة، بس النتائج والله هتبهركوا يعني. اهو احنا قعدنا نقلب فيها كويس قوي. بصوا بدأت تطلع فقاقيع. جبت شوية فلفل اسود حصى وتقلبيها. ممكن تكتري الكمية، ممكن تقللي، ممكن ما تحطيش خالص، دي حاجة راجعالك. بس هي عشان احنا عايزينها تبقى زي اللي بره بالظبط اهو. بصوا اهي ما شاء الله ولا قوة الا بالله، يعني خطيرة خطيرة خطيرة، جميلة جدا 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 اهو. بعد كده جبت اللي هما الاربع كوبايات، 4 معالق مية، حطيت عليهم معلقتين النشا وقلبتهم كويس جدا اهو. هنقلبهم كويس جدا لحد ما يتجانسوا، وبعد كده هننزل عليهم بالخليط اهوت. هنقلبهم قوي. لازم طبعا على البارد زي ما انتوا فاهمين. احنا طفينا دلوقتي على الجبنة، طفينا عليها، وبعدين هنرجع تاني نحطها على النار بس لما نخلطها بالنشا اهو. تقلب كويس كويس جدا اهو. لازم تتأكدي ان مفيش تكتلات في النشا. ودلوقتي اهوت بعد ما طفيت عليها اهيت، هنرجع نولع عليها النار تاني وننزل بالنشا حبة حبة اهو زي ما انتوا شايفين، ونقلب، ولما تشربوا نرجع تاني نعملها تاني اهو بالراحة كده. بنقلب الخليط تاني لحد ما تشربه، وننزل ببقية النشا التاني. نفضل كده لحد ما تنزل الكمية كلها تخلص اهو. اللهم بارك، اللهم بارك عليها، والله جميلة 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 اهو. نفضل ننزل حبة حبة ونقلب. وطبعا احنا مولعين على النار برضو شعلة صغيرة جدا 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 اهيت. نفضل كده مستمرين. بعد كده اهوت سيبناها على النار تبرد شوية، عشان طبعا انا حطيت طبق اهو، وحطيت لفيته بستريتش زي ما انتوا شايفين عشان تبقى سهل عليا ان انا اعرف اطلعها تاني اهو. تبدأي تحطيها كده بايديكي تنزليها، بس خلي بالكوا عشان هي بتبقى سخنة يعني. نبدأ واحدة واحدة كده ننزلها، ولو في هوا نحاول نطلعه من الطبق عشان ما يبقاش فيها فراغات في النص. وتسوي السطح. بصوا اعملي الحركة ديت
وجيبي الورق الاسترتش وغطيها بيه اهو. بنعملها كده بالراحة خالص. بغطيها تحاولي تغطيها بالاسترتش كده لحد ما تمسك مع بعضها. ممكن ان انت تجيبي تقيلة وتحطيها عليها، بس انا بصراحة انا ملقيتهاش لها اهمية يعني. هي ما شاء الله اللهم بارك يعني مسكت في بعضها كويس جدا، فما كانتش محتاجة ان هي تتحط. بصوا انا بوريكم من الجناب ما فيهاش فقاقيع ولا اي حاجة، اللهم بارك يعني جميلة جدا. فما احتاجتش ان انا احط لها عليها اي تقل او حاجة. انا مجرد بس ما ضغطتها لقيتها ان هي متماسكه خلاص تمام. وكده اهي بعد انا ما قطعتها زي ما انتوا شايفين اهوت اهو، ما شاء الله اللهم بارك يا رب، اللهم بارك. جميله جدا جدا والله، ومشهيه ولذيذه، ويكفي ان انت عارفاها انت اللي عاملاها بايديكي يعني، وبعدين مش مكلفه من حاجات موجوده في البيت. فيعني بصوا من قطعه قريش صغيره عملنا الكم ده كله، اللهم بارك والله يعني ما شاء الله معديه نص كيلو يعني، ما كانتش اكتر يعني. فهي وبعدين طعمها خطير، هي بالظبط الجبنه التركي. فاحنا نعملها احنا في البيت احسن، بحيث ان انت تبقي ضامنه نظافتها وعارفه ايه اللي انت حطيتيه لولادك ومطمنه على اكلهم وكده. اذا عجبكم الفيديو ما تحرمونيش من اللايك والشير يا احلى متابعين في الدنيا، وقولوا لي في الكومنتات ايه رايكم، والى اللقاء مع فيديو تاني، مع السلامه.